شيخنا، واش راك؟ الله يبارك فيك. ما شاء الله. الله يعطيك الخير يا خويا. يا خويا، انا يا سيدي علي تشكيكل شوية قديم على كل حال، وجبت شوية من الساحة الفنية parce que تغربت. واش نقول لك، خدمنا المدرسه، خدمنا الاله مع les anciens، مع جماعتنا، وان شاء الله نكونوا يعني درنا فرجه هذه العشية هذه الجماعة حبابنا اللي déplaçaو جاونا وسمعونا، نشكرهم يا خو، ربي يحفظهم. ما نساوش الشكر ليك parce que t'as tu partages beaucoup de، راني نشوفك كان بيقول في الفيسبوك، في les réseaux sociaux، تروح كاع الشيوخه وتصور وتهضر، وكما نقولوا tu découvres هاد الشيوخه هذوما. يا خو جزاك الله خير. وحنا العبد الضعيف كما نقولوا، حنا رانا نقصروا، رانا نتعلموا، والبركة في هذا الجمهور هذا اللي يجي. بلا هذا حنا ما كاين والو خو، بلا هذا حنا ما كاين والو. هذه هي. صحة صحة. واش نقول لكم؟ نقول لكم déjà نبدا بك صح عيدك، وان شاء الله رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله يردوا علينا بالصحة والهنا. صح عيدكم وكامل الشعب الجزائري والامه الاسلاميه، نعيده بالصحة والهنا، وكل عام وانتم بخير. واياكم خير، شكرا. على خير وزينة شوية، والله يستر على الجمعية، على خير. وعلى خير صبح صباح، ونصلى على النبي محمد يربح، وعلى خير خير العالم. وزهينا شوية عبد المحمد وغربي. من جاك ضيوف صغير في فرحة سالي سيدي سالي أما أما أما. على هذه السهرية هذه وصحة عيدكم عقبال عام الجاي والله يا رب تكون حبيب لهذا. امين.